بديت وعلى النبي صليت عليه أفضل الصلاة والسلام. وش راكم الزينات، وش راكم الفحلات، وش راكم النوارات؟ إن شاء الله يا ربي تكونوا كلكم ملاح وفي أحسن الأحوال. على بالي ça fait longtemps، على بالي هذه غيبة كبيرة على اليوتيوب، بصح على غالب الحلوة تاعي اكيد كيما ديما نقول لكم تتقدر عليا، والله تتقدر عليا ظروف، sinon اكيد مانيش راح نخلي اليوتيوب، يعني الحاجة الوحيدة اللي انا نحبها، مانيش راح نخلي les vidéos، هذا الحاجة الوحيدة اللي انا نحبها، mais على غالب. واكيد مانيش راح نخلي اغلى واعز متتبعات معايا ولا كلكم خواتاتي، يعني ما راكمش غير مشتركات في هذه القناة. وقبل ما نبداو la vidéo تاعنا الحلوة تاعي، اكيد نصلي ونسلموا على اشرف خلق الله رسولنا وحبيبنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. واليوم الحلوة تاعي بعد هذيك الغيبة اللي طولتها، c'est vrai كنت ما نحطش معاكم الزينات، كنت نصور مرة على مرة. تعرفوا هاد الهواية الوحيدة اللي قريبة على قلبي، يعني ما نقدرش مهما ما حطيتش معاكم les vidéos، mais اكيد كنت نصور. كاين ياسر des vidéos اللي supprimيتهم، mais كاين اللي مازالوا. من هاد الفيديو الحلوة تاعي قلت نحطو معاكم كبداية يعني رجوعي للقناة، وان شاء الله نكمل معاكم les vidéos ان شاء الله. ادعيو برك معايا الحلوة تاعي. انا كنت طيبت لوبيا في هذا النهار، كانت الدنيا باردة البنات باردة، même درك رجع الجو البارد، mais بصح هنا كانت الدنيا مازالت باردة. جاني في بالي سؤال البنات، شكون اللي دير اللوبيا بالتابل وكرويه؟ هي en général حنا في عنابه الزينات ما نطيبوش براس الحانوت، قليل هكا وين نطيبو براس الحانوت ولا نديرو شوية راس الحانوت، mais أغلبية الأطباق ما نديروش راس الحانوت، نديرو ملح فلفل كحل. وعندنا كيما الملوخية نديرو فيها تابل وكروية، لوبيا نديرو فيها تابل وكروية، كاين أطباق أخرى نديرو فيها الكمون، يعني ما نديروش ياسر راس الحانوت. شكون اللي ما يديروش كيما حنا يعني في الولايات المجاورة؟ ما علاباليش، ما عنديش فكرة، parce que انا دار شيخي يعني من الوسط يديروا راس الحانوت، و normalement يعيطولو لفاح هكا لفاح. يعني راح بالي وانا نحكي معاكم. انا زينات عادي، روتين بسيط تاع صباح، هزيت الفراش بعد مسحت الدنيا وعاودت فرشتها، هذه كيما راهي كل ام جزائرية، كيما نديرو كلنا كيف كيف، كلنا نديرو نفس الروتين. قد نحبو نشاركوه مع بعضنا هكا بغرض التحفيز ولا بغرض التجديد ولا بغرض افكار جديدة، يعني هذه هي. ان شاء الله ربي يسهل، ان شاء الله وربي يوفق ولادنا اللي رايحين يعقبوا الشهادات، ان كانوا شهادة تعليم متوسط، BEM ولا باك، ان شاء الله ربي يبارك لهم، ربي يفرح والديهم بيهم. بلا ما ننساو تاع ال primaire CEM، حتى هما السمانة هذه ان شاء الله الامتحانات le 10، ان شاء الله الى حيانا ربي les examens كيف كيف. ربي يوفق وليداتنا وربي ينجحهم ان شاء الله، وربي يثبتهم البنات، يثبتهم ان شاء الله. ترانا نلقى ولادي يطيحوا حيد les bêtises، يعني والله العلي العظيم يطيحوا حيد les fautes، يعني dommage، والله العلي العظيم نلقاها اخطاء تافهة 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 تافهه، mais لا غالب هذه الولاد ربي يحفظهم برك. ماهيش هي القراية كلش، mais حنا نسعاو ونديرو الشي اللي نقدروا عليه، وماذا بينا دائما وليداتنا يكونوا من الاوائل ان شاء الله ونشوفوهم في أعلى المراتب. قولوا آمين يا البنات، parce que تعبنا عليهم راهو كبير كبير كبير، ويعني وقال لك الطمعة في ربي سبحانه ماهيش في العبد، يعني toujours رانا ندعي ونتمناو من ربي نشوفوهم في أعلى المراتب، وربي يحفظهم إن شاء الله ويكتب لهم اللي فيه الخير إن شاء الله. الزينات، وبلا ما ننسى راني تما عندي مدة غايبة على اليوتيوب، بلا ما تنساو لي هذاك ال j'aime الحلوة تاعي، parce que هذاك ال j'aime يعاون la vidéo باش تقترح اكثر في اليوتيوب. هذه هي الحكاية، يعني ما في حتى فائدة اخرى، mais يعاون la vidéo باش تقترح اكثر الحلوة تاعي. واكيد اي وحدة تتفرج في la vidéo يعني اول مرة تشوف القناة، نقولها حبيبتي الى عجبتك القناة ما تنسيش تنضمي للعائلة تاعنا هذه الصغيرة ونكبرها مع بعضنا بإذن الله. ما تنسيش تنضمي، تفعلي زر الجرس. بعد ما تشتركي تفعلي زر تاع الجرس، واكيد مازالوا كاينين فيديوهات ياسر جايين ملاح بربي ان شاء الله. وان شاء الله ما نزيدش نغيب عليكم الحلوة تاعي. قولوا لي كش ما كاين تحضيرات تاع عيد الاضحى، كش ما حضرتوا، كش ما وجدتوا. والله يا البنات حنقول لكم حاجة وقولوا لي الا كنتوا كيفي ولا غير انا، mais هاد العام ولا هاد المرة ما رانيش نشم في ريحه العيد، والله ما راني نشم في ريحه العيد خلاص. ما فهمتش عيد السنة عيد الكبير كما مولفين نقولوا له ديما العيد الكبير، بصح ما كانش اجواء العيد الكبير. ما نعرف كم ما خرجتش، مازالني في الدار تما ما خرجتش، ما شفتش الاجواء البرا ولا mais مالفه تلحقنا ريحه العيد للظهر. يعني سبحان الله، انا شيخي toujours يجيب لك باش، هاد العام جاب لك باش، بصح ريحه العيد ما لحقتنيش الزينات، غير انا وحدي ولا انتم تانا؟ والله الله اعلم. ربي يقدر نحس في البركة تهزت وربي يقدر ان شاء الله. انا الحلوة تاعي كي كملت تغديتها كنت درت لوبيا كما شفتوا في الغداء. العشية كانت الجو تبدل خلاص، اصبح كان مغيم، العشية تبدل الجو. هنا كنت خرجتها من الزينة تاعي ديتها من ال parc، نحينا شوية عبالنا، جددنا الهواء كما نقولوا، بدلنا الأجواء، يعني مش كما أجواء الدار، مش كما تحوسي كل مرة وين. بربي إن شاء الله جاية العطلة وربي باك يعطينا الصحة والقدرة، أكيد لازمنا نبدلو، نحوسو، ندورو، نحيو شوية الغمة تاع الدار، نحيو شوية الضغط على الولاد هذيك تاع les examens، الحفيظة، القراية، الدنيا ما راهيش هاربة. إن شاء الله يا ربي غير يديو العطلة، راني مملة العام هذا. ربي ان شاء الله البلاصة اللي خيرها هما يعني نديهم لها، هذيك هي، parce que هما تعبوا، يعني تعبوا ياسر ولادنا البنات، راهم تعبوا العام هذا ولا العام اللي فات ولا العام الجاي، وكل عام على بالي بلي القراية انا يعني مع القراية، و bien sûr انا toujours واقفة عليهم ومعاهم، بصح كلمة الحق تتقال، يعني ال programme ولا صعيب ولا يتعب، يعني par rapport واش حنا قرينا قبل واش راهم قاعدين يقراو دركا، راهو ضغط كبير، وكل عام راكم تلقاو تجديدات جديدة. يعني نحس انا راني وليت نحس وكانهم قاعدين يجربوا في الولاد، mais حاجة ملاحة، ماهيش حاجة مش ملاحة، حاجة ملاحة. mais انا كيما ولدي انا الصغير هذا العام الجاي راهو مقبل على سنة الثالثة. السنة الثالثة بالنسبة للعوام اللي فاتوا، سنة أولى سنة ثانية كان juste لغة عربية ورياضيات وتربية إسلامية، درك راهو راح يدخل على مواد جديدة وضغط كبير، وماذا بيا اني نحيلو عبالو على قد ما نقدر في هاد العطلة ان شاء الله، و même temps انا نوجدو لسنة الثالثة بربي ان شاء الله. شوفوا العسل تاعي، شوفوا الكبدة تاعي وين يروح لازم يلقى قطة، لازم يلعب معاها، يعني راهو محب جدا جدا للقطط والحيوانات. نقول انا هذه حاجة مليحة، هذه حاجة تاعها من عند بابا. انا نحب الحيوانات، je suis pas contre، mais راني عندي حساسية قوية، عندي l'allergie، يعني بالسيف ولا قدرت نتعايش مع بيكسو اللي عندي في الدار. يبقى الحيوانات الاخرى ما ندورش بها، mais بصح انا ما يعني انا مانيش من نوع تاع الامهات اللي تقولوا لا ما تمسش، لا لا عادي، ما عنده ما راح يصرالو، راح يروح يغسل يديه كيما له نغسل يديه، يعني غسلهم bien وزاد عاود. وتعشينا برا، من بعد روحنا للدار. هذا هو كان نهار اليوم، وشكرا اللي استمعتوا لي اليوم، وشكرا اللي حضرتوا معايا هاد la vidéo. بقى لي غير نقول لكم بقاو على خير الحلوة تاعي، ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد يا الزينات، والى اللقاء ان شاء الله.